ما هو تطبيق سيتي بول؟ ما هي العملات الرقمية؟ ما حكم العملات الرقمية؟ ما أحكام تطبيق تعدين العملات الرقمية؟ هذا ما نتعرف عليه في لقاء اليوم، فابقوا معنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نعرض في لقاء اليوم لحكم الربح من تطبيق تعدين العملات الرقمية سيتي بول، وهو تطبيق متاح على عدة منصات بما في ذلك الأندرويد، حيث يمكنك تحميل التطبيق من متجر جوجل بلاي، كما يمكنك تحميله من متجر التطبيقات الخاص بأجهزة iOS. وهي تقنية تعديل للعملات الرقمية تعمل باستخدام تقنية البول مايننج أو التعدين الجماعي، حيث تجمع بين قوة حوسبة عدة مستخدمين لتحقيق معدل تجزئة أعلى ولإنجاز عملية التعدين بشكل أسرع وأكثر فاعلية. فبدلا من أن يقوم كل شخص بتعدين العملات الرقمية بمفرده، يتم توزيع المهام على مجموعة من المشاركين، ومن ثم يتم توزيع المكافآت بين المشاركين بناء على نسبة مساهمتهم في الحوسبة، مما يساهم في زيادة فرص الأرباح والحصول على مكافآت التعدين بسبب القوة الجماعية، وأيضا تقليل استهلاك الطاقة وتكاليف معدات الفرد الذي يقوم بعملية التعدين، مما يجعل عملية التعدين أكثر فاعلية. أما عن آلية العمل في سيتي بول، فتكون من خلال تنزيل التطبيق، بعده تقوم بتسجيل حسابك في التطبيق واختيار سرعة التعدين، وذلك من خلال اختيار الباقة ومدة العقد الذي ترغب فيه. إتمام العملية يكون بدفع المال للبدء في عملية التعدين. عند دفع المال تختار كمية الطاقة أو الهاش التي تريدها وتدفع مقابل ذلك المال. تتوافر باقات متنوعة شهرية ونصف سنوية وسنوية وغيرها. تختار الباقة التي تناسبك مع سرعة التعدين. بعد الدفع تحصل على كمية الهاش ومباشرة تبدأ عملية التعدين. طبعا يمكن تعدين البيتكوين والدولار الرقمي والكثير من العملات المشفرة. عادة ما تكون الأرباح في هذا التطبيق ثابتة في أغلب الأوقات، وبالرغم من أن التطبيق حاصل على 4.6 على جوجل بلاي، إلا أن موقع سكام فايندر أعطت التطبيق 55% أمان. كتب عدد من المشتركين عن عدة مشاكل، منها عدم الاستجابة، فبعض المستخدمين كتبوا أنهم لم يحصلوا على استجابة من الدعم عندما واجهوا مشاكل مع الحسابات والإيداعات. من ذلك أن البعض اشتكى من أن الحسابات بتتعطل أحيانا ولا يتم إعادة تفعيلها بسرعة. بعض المستخدمين أشاروا إلى أن معلومات مالك الحسابات مخفية، وهذا يجعل من الصعب التواصل مع الدعم. هناك شكاوى بأن العملات المعدنة لا تصل إلى حسابات المستخدمين بشكل صحيح أو تتعطل عملية الإيداع. بعد التعريف بالتطبيق وطرق الربح منه وتقييمه، نقول إن حكمه مبني على حكم الربح من التداول والاستثمار في العملات الرقمية أو المشفرة. بينا في عدد من اللقاءات تفصيل الحكم فيها، وعرضنا لأقوال الفقهاء وأدلتهم على ذلك. فالذي نميل إليه في الربح من تطبيق سيتي بول هو عدم جواز الربح منه، وذلك لأسباب، منها أولا أن المنصة قائمة على تعدين العملات الرقمية، وقد ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الرقمية أو المشفرة أو الافتراضية دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف في دولة الإمارات ودار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي، كما أفتى بذلك عضو هيئة الإفتاء في وزارة الأوقاف الكويتية الدكتور أحمد الحج الكردي، وعضو هيئة كبار العلماء في السعودية الشيخ عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. نبهنا في أكثر من لقاء أن تحريم التداول بالعملات الرقمية أو المشفرة ليس لذاتها، وإنما لما يرتبط بها وما يكتنفها من غموض، حيث لا يعرف مصدر هذه العملات ولا من يقف خلفها، كما أنها لا تتوفر فيها المعايير الشرعية والقانونية التي تجعلها عملة حقيقية يجري عليها التداول.
ويجري عليه حكم التعامل بالعملات القانونية الرسمية المعتبرة دوليا، كما لا يمكن التحكم في إصدارها ولا تتبعها، حيث لا تخضع لرقابة أي بنك مركزي، ولا تتوفر فيها الضوابط الشرعية التي تجعل منها سلعة قابلة للمقايضة بسلع أخرى، كما أن فيها جهالة وغرر، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الغرر. المقصود بالغرر هنا هي الجهالة، هذا بالإضافة إلى أضرارها الاقتصادية والاجتماعية، حيث إنها لا تدخل في أي باب من أبواب الإنتاج، كما أنها تضر بمصالح الدول والمجتمعات. وقد جرت القواعد على أنه إذا تعارضت المصلحة الجماعية مع الفردية تعطى الأولوية للمصلحة الجماعية، كما أن العملات الرقمية أو المشفرة تفتح الباب للتهرب الضريبي، حيث يتم من خلالها المضاربات التي تشبه القمار، وجزء من المال الموظف في هذه العملات يستعمل للتجارة في أشياء ممنوعة دوليا كغسيل الأموال وتجارة المخدرات وتهريب السلاح، كل ذلك بسبب عدم خضوعها للرقابة المركزية. هذا بالإضافة إلى أخطر ما يكتنف هذه العملات، وهو التباين والتذبذب الشديد في أسعارها بسبب عرضها بكميات محدودة. المخالفة الثانية في تطبيق سيتي بول هو القمار، حيث إنك تدفع مال مقابل شراء باقة معينة، يختلف المبلغ المدفوع باختلاف سرعة التعدين، فيمكنك الاختيار بين عدة مستويات بناء على تفضيلاتك، فأنت تدفع المال نظير الاشتراك، حيث يدفع المشترك المال مخاطرا به على أمل الحصول على مبلغ أكبر منه، والأغلب أنه يخسر رأس ماله، وهذا هو القمار المحرم. وقد بينا في أكثر من لقاء أن القاعدة العامة في هذا الباب هي تحريم العمل مع كل منصة أو شركة أو تطبيق يشترط رسوم اشتراك أو شراء سلعة منها للعمل معها وللربح من خلال نظامها. المخالفة الثالثة الوقوع في الربا، وذلك في التطبيق من جانبين: الأول ربا النسيئة، حيث يدفع المشترك في التطبيق مبلغا من المال للحصول على مبلغ أكبر منه، فهي نقود بنقود أو مال بمال مع الزيادة والتأخير، لقال أن يقول إن الزيادة هنا ليست ربا لاختلاف جنس النقدين، حيث تدفع المال بالدولار وتحصل عليه بالعملات الرقمية. لكن تحكمنا هنا قاعدة فقهية مهمة في العقود والمعاملات، وهي أن العبرة في العقود بالمقاصد والمعاني لا بالألفاظ والمباني. هذه القاعدة كما قلنا من قبل تندرج تحت قاعدة أكبر، هي قاعدة الأمور بمقاصدها. فالقاعدة تشير إلى أن عقود المعاملات وإن كانت تتم بالألفاظ والمباني فإن المعتبر به هو المقصد والنية للمتعاقدين، فالعبرة بما أضمر لا بما أظهر. وما أضمر هنا أن المشترك دفع مالا ليحصل عليه بعد زمن بزيادة، وهذا ما يعرف بربا النسيئة. وبينا في أكثر من لقاء أن الربا كله محرم بالقرآن والسنة والإجماع، ولا يدعي أحد أن ذلك المال مقابل عمل، وهو القيام بعملية التعدين. فعملية التعدين التي يتحدث عنها التطبيق مجرد حيلة أيضا للحصول على الزيادة في المال المشترك به، وذلك لأكل الربا، فهو ربا محض يسمى في الشرع بربا النسيئة. الثاني أن الأرباح ثابتة تقريبا، هذا بناء على ما أرسله أحد المشتركين صاحب السؤال عن المنصة، مع أننا ننبه هنا أن هناك فرقا بين اختلاف قدر الربح واختلاف النسبة. فالطبيعي أن تكون نسبة المشترك من الربح ثابتة في كل عقد ومتفق عليها من حيث المبدأ، بحيث يكون معلوم أن نسبة المساهم على سبيل المثال 5% من أرباح التطبيق، فالنسبة ثابتة، لكن مقدار أو قيمة 5% تختلف بحسب الربح. فإذا كان الربح $100 فإن 5% منه تعني $5. إذا كان الربح $1000 فإن 5% منها تعادل $50، وهكذا. فإن كانت النسبة ثابتة لكن القيمة متغيرة فهذا لا إشكال فيه. وإن كانت القيمة ثابتة وهو أنه بناء على الباقة التي اشتركت فيها فأنت تحصل مثلا على $1 يوميا و$30 شهريا و$180 في 6 شهور، فهذا يدخل في دائرة الربا. فإن كان التطبيق يضمن عدم الخسارة ويضمن استرجاع رأس المال فهي مخالفة أخرى، حيث لا يجوز في عقود الاستثمار
ضمان رأس المال، فضلا عن اشتراط الربح المقطوع على ما وضحنا سابقا. وهذا يأخذ بأيدينا إلى الشق الثاني من السؤال، وهو ما حكم شراء أو استئجار أجهزة تعدين للعملات الرقمية، وهو من المواضيع الخلافية، وقد اطلعت على أبحاث في هذا الأمر، منها البحث الذي أعدته الدكتورة غادة علي العمروسي بعنوان التعدين السحابي من منظور الفقه الإسلامي. وقد قسمت التعدين السحابي إلى 3 أنواع. النوع الأول ما يعرف بالتعدين المستضاف أو الافتراضي، والنوع الثاني هو ما يعرف بالتعدين المستضاف، والنوع الثالث وهو ما يعنينا الحديث عنه هنا لأنه ما يقوم به تطبيق سيتي بول، وهو ما يعرف باستخدام قوة التجزئة. بيّنت الدكتورة أن المسألة خلافية ومالت إلى القول بجواز ذلك، وهو ما لا نوافقها عليه لأسباب، منها أن تعدين العملات الرقمية عن طريق سيتي بول يستخدم تقنية كما وضحنا البول مايننج أو التعدين الجماعي، حيث تجمع بين قوة حوسبة عدة مستخدمين لتحقق معدل تجزئة أعلى، وهو ما يترتب عليه أكل أموال الناس بالباطل، حيث يدفع المشتركون المال لشراء الباقة من وسطاء التعدين للحصول على العملة الرقمية، فقد يأخذ الربح من لا يعمل منهم، وهذا غير جائز لأن كل المشاركين يتقاسمون الأرباح وقد لا يعملون جميعا، والمفترض ألا يربح إلا من يعمل. الثاني الغرر، حيث يدفع المشترك المال لشراء الباقة ولا يدري كم يكسب كل واحد منهما، فضلا عن جهالة عمل كل منهما مما يدل على التحريم. كذلك أن التعدين من خلال التجزئة يتضمن شروطا ليست في كتاب الله، كاشتراط شراء المعدن قوة الهاش أو قوة معينة منه لفترة زمنية معينة لإجراء عملية التعدين، وأن يقدمها المعدن من جهته، ويقوم وسيط التعدين بتعدين العملة الرقمية مقابل نسبة من الربح. كما أغفلت الدكتورة قاعدة مهمة من القواعد الفقهية، وهي أن الوسائل لها أحكام المقاصد، فإذا كان المقصد مأمورا به كانت الوسيلة مأمورا به، وإذا كان المقصد منهيا عنه كانت الوسيلة منهيا عنها. وقد بينا حكم التداول في العملات الرقمية وأنه غير جائز، والتعدين ما هو إلا وسيلة لإيجاد العملات الرقمية، فكما قلنا بعدم جواز التداول والاستثمار في العملات الرقمية، كذلك نقول لا يجوز شراء أو استئجار أجهزة تعدين للعملات الرقمية. لكن يبدو عدم الجواز أو يبقى عدم الجواز هنا أو التحريم كما قلنا في تحريم العملات الرقمية أنه تحريم أسباب، بمعنى لو تم التغلب على المخالفات الشرعية التي تكتنف العملات الرقمية وأجاز الفقهاء والعلماء وأجازت الدول التعامل بها والتقابض وصارت عملة يتعامل بها العامة، حينها يجوز التعدين لها. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، مع وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.